السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ثم ما بعد. الأخبار عاملين إيه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. طبعا شايفين ما شاء الله لا قوة إلا بالله، يعني بعد 4 أيام داخلين في اليوم الخامس، شايفين طبعا شكل البط مختلف تماما جدا جدا جدا. ما شاء الله ربنا يبارك فيهم يا رب. وأنا زي ما وريتكم والله أنا فعلا شغال بالأكل بتاعهم، يعني حتى هطلع أوريهولكوا دلوقتي قدامهم. بصوا عشان بس الناس اللي بتقول فعلا ما ينفعش ياكلوا غير علف بس. بصوا يا جماعه الخلطات بتاعتهم، ادي الاكل بتاعهم اهو زي ما انتم شايفين. اللي شايف فعلا اهو فيه شيشه وعلف فول صويا والحته الفول عليه كله زي ما انتم شايفين. والله خضره طول النهار قدام الطير فعلا. ففي دايما خضره عند الطير وفعلا سايبها متظبطه، والفرشه بتاعتهم كويسه. اهم حاجه الاوضه دافيه فعلا بالنسبه للطير. هتلاقوا ما شاء الله لا قوه الا بالله الدنيا مختلفه جدا وصحه الطير كويسه. النهارده بس انا جيت اوريهم لكم كده الطير بتاعهم، وحتى هقعد اتكلم معاكم في فيديو ان شاء الله عن تربيه الرومي كامله، ومن اول استقباله من عمر يوم للي عايز يربي عمر يوم رومي، او اللي هيستقبله عمره اسبوعين 3 زي اللي عندي، او اللي عمره شهر، او اللي اكبر من شهر. تمام. بصوا الاول بس تعالوا اوريكم مشروب الشتاء بتاعهم. انا عامله ازاي او ايه مكونات المشروب بتاعهم. انتوا زي ما انتوا شايفين انا في خضره قدام الطير طبعا طول دايما، كرات بصل اخضر بقطعه دايما للطير، وهو في عمر صغير ياكلوا بياكلوا طبعا، وبتبقى صحتهم ما شاء الله ممتازه جدا. حاجه التانية اللي انتوا شايفينه هناك ده ايه عباره عن ايه اللي انا حاطه هناك الاكل ده. عارفين يا جماعه عرش البنجر الاخ الاحمر بتاعنا عادي خالص. انا فعلا لما جبت بنجر رحت مقطع العرش بتاعه حتت صغيره وحطيته، هيبقى فعلا فيتامينات للطير، وهيبقى حاجه من الحاجات الكويسه جدا. هو فعلا الطير عطشان وعايز يشرب، فانا هوريكم دلوقتي الحاجه اللي انا عاملها لهم. بصوا يا جماعه انا غالي في البراد ده. البراد اللي هوريكم اهو ده براد كامل. البراد ده حوالي لتر انا عامله في البيت. ايه الحاجه اللي فيه في البراد ده من جوه لو عايزين تشوفوه؟ ده انا عامل ايه مشروب فعلا الجهاز التنفسي، حاجه تدفي الطير، حاجه فعلا تظبط الطير نفسه، ترفع مناعته ويقينا فعلا من امراض الشتاء. ده عبارة عن ايه؟ دوت كمون الحصى بتاعنا العادي، كمون وينسون على بعض، وحطيت عليهم ورق جوافة وقرنفل، وسبتهم يغلوا على النار، ومعاهم نص معلقه جنزبيل. ده لتر سبته يغلي حوالي 3 دقايق. اول ما غلى شلته وهبدا احطه على الميه بتاعتهم على لتر ميه، وهرجع لكم تاني. فان شاء الله كده بس هفضلهم واظبط لهم المسقه وارجع لكم تاني ان شاء الله نكمل مع بعض. تمام يا جماعه كده انا حطيت لهم فعلا زي ما انتم شايفين. البط ما شاء الله عطشان هيرجع فعلا عشان خاطر عايز يشرب. وسبت لهم المسقه زي ما انتم شايفين. اهم حاجه يبقى الطير فعلا حاسس ان هو عطشان ويبدا يشرب منها عشان خاطر يشرب السقوه اللي انت حاططها لحد ما يخلصها على الاخر. كده الطير بتاعي كله يشرب ويكتسب مناعه كويسه جدا، وتبقى صحته ما شاء الله لا قوه الا بالله كويسه جدا جدا. ثانيا بقى الموضوع فعلا الاضاءه والنور، وهل ينفع اطفي فعلا الاضاءه؟ بصوا يا جماعه انا فعلا قفلت الاوضه خالص، ما بيخشهاش هواء اصلا. فالاوضه فعلا حتى من غير اللمبه بتاعت التدفئه دي ما شاء الله دافيه. فعملت ايه فعلا؟ خلاص بقيت بطفي النور طول النهار، مفيش نور بيولع لان في شمس داخلها او في ضوء داخلها. في ضوء داخلها من ورا الحاجات اللي انا مقفلها يعني. ففعلا الضوء طول النهار موجود في الاوضه، وفعلا بفضل قافل النور حوالي بعد الضوء ده لحد الساعه. انا بقول لكم فعلا قافله لحد الساعه 10 بالليل 11 بالليل بفضل قافله، وببدا اولع للطير فعلا عشان يبدا ياكل ويشرب معايا وتبقى الدنيا زي الفل. اهم حاجه ان طول النهار عندي يبقى الطير فعلا قدامه ميه عشان يقدر ياكل ويشرب، ولكن ببقى عارف ان هي تسقى تخلص مني في الوقت الفلاني. ببقى فعلا حاططها لهم ان هي تخلص خلاص، يجي على الميعاد ده اقدر اطلع املاها ويشربوا منها تاني ويظبطوا الدنيا. وفي نفس الوقت فعلا الطير لازم ينام. انتوا شايفين الطير ما شاء الله عينه عامله ازاي، فايق ومصحصح والدنيا كويسه جدا. حتى بص الرومي ما شاء الله مفتح عينه والدنيا كويسه قوي. فهو ده لازم فعلا يحصل. الطير محتاج فعلا ينام، محتاج يرتاح عشان جهاز المناعه بتاعه يشتغل، عشان الطير يهضم ويبدا يقدر ياكل معاك. لكن طول ما انت طول النهار والليل الطير مولع عليه اضاءه ما بينامش، هتلاقوا فعلا الطير صعب جدا. ممكن على فكره يحصل له افتراس مكان ان هو طول النهار ما بينامش، او طول الليل انت مشغل عليه الاضاءه. فلازم الطير فعلا يرتاح في الاول كده في البدايه، حتى لو 5 6 ساعات فعلا يرتاح ينام. اهم حاجه المكان يبقى دافي بتاعهم، بالنسبه لهم نايمين في دافع عشان خاطر ما يبردوش منك. ثانيا محتاجين فعلا خاطر يهضموا الاكل بتاعهم اللي بياكلوه عشان خاطر معده الطير تبقى مستحمله معاك بعد كده. فده كده فعلا لازم توظوه في الحاجه بتاعتكم وفي الشغل بتاعكم. فده كده كان الفيديو بتاعنا النهارده. حاولت اوريكم الخلطه بتاعتهم وشكل الطير اتغير ازاي، ما شاء الله لا قوه الا بالله شكله اختلف تماما. ثانيا كنت حابب فعلا ان انا اوريكم دوت الشرب اللي انا حطيته بتاع مشروب الشتاء، فعلا ان الطير يشرب منه مناعته تبقى زي الفل، الطير تبقى صحته كويسه جدا معاكم. فده كده كان الفيديو بتاعنا النهارده. يا رب الفيديو بتاعنا يكون عاجبكم، واذا عجبكم الفيديو يا ريت ما تنسوش من الاشتراك في القناه وتفعيل زر التنبيهات حتى يصلكم كل جديد، والاعجاب بالفيديو لو عجبكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.